السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم قناة عالم الزهراء. كنتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار يلقاكم ان شاء الله بصحة جيدة، وكما وعدتكم وتحت طلب ديال الاخوات اللي شاهدوا معايا لا فيديو ديال الطنجية، طلبوا مني باش نبارطاجي معاهم هذا الفيديو ديال الحامض مرقد، الحامض البلدي. وانا وفيت بالوعد ديالي كما وعدتكم، وفيت بالوعد ديالي، وانا كيما وجد الحامض هانتوما كتشوفوا عندنا الحامض والملحه. غنوريكم الحامض اللي هذا عنده عام كما كتشوفوا معنا، هو كما كتلاحظوا معنا. شو الماء ديالو باقي ما تغير ما والو، كيف ما شفتوا معايا في الطنجيه كيف ما كتشوفوا معايا دابا هنايا. عام عند هاد القريعه ديال الحامض ديالها، ما كيخسر ما والو، خاص يكونوا قراعي مزيانين. شدينا الحامض ديالنا، غسلناه نشف من الماء، وعندنا الملحه والقراعي خلاص اللي غادي نوجدوهم فيهم كيكونوا معقمين مغسولين مزيان، الماء طايب ناشفين مزيان مسوحين مزيان. ندوزو على بركه الله. الحامضه كنشدوها نقسموها على 4، ما نوصلوهاش حتى لتحت، حدنا كنقسموها غير نص من هاد الجهه ونص من هاد الجهه، كنخلي لتحت مشدود. اي وحده ديرها من تحت انت كما كتلاحظوا معايا كيبقى مشدود. نديروا العمليه الثانيه باش تشوفوها. انا وجدت الحامض ديالي وريتكم هذا وانا وجدت الاخر باش ما يضيعش الوقت. قطعته قسموه على 4. ندوز على بركه الله. كنعمرها بالملحه، النص الاول كنشدوه نعمرو بالملحه، ثم بالملحه مزيان. نشدو النص الثاني كنعمرو حتى بالملحه، كنعمرها بالملحه. كما كتلاحظوا معايا ندوزو للثانيه. حتى هي كيف ما درنا المرحله الاولى ندوزو المرحله الثانيه، كنعمرها حتى هي بالملحه من النص الاول، نعمرو النص الثاني بالملحه باش ما كيخسرش، وسرو في الملحه والقرعه تكون محكمه. هذا هو السر ديال باش ما كيخسرش. اما الا كانت القرعه عندكم كتدخل الهواء راه ما يصدق ليكمش. هذا الحامض بعد ما حليته نعمرو حتى بالملحه، تندوزهم كاملين نعمرو كلهم بالملحه. كما كتلاحظوا معنا نفس الطريقه اللي كله كندير نفس الطريقه. كنستوي في القرعه واخا كدكي وحده فوق وحده ماشي مشكل، ما كيتهرس ما والو، ما يتفرشقش، كيبقى هو كيبقى صاين. بعد ما عمرت القريعه ديالي ب3 بيهم كما كتلاحظوا كندير الملحه فوق منهم، كندير المليحه شويه الملحه ماشي بزاف انما شويه من الفوق. كنسدوهم مزيان. نسدوهم مزيان. القرعه هذه واخا ما فيهاش الجلده ديالها وانما كتسد، هذه كندير فيها الحامض ما كيخسر لياش، كنصيرها مزيان وكنحتفظ بها، ما كيخسر ليا فيها لا زيتون لا حامض. وملي كسميتو كتطلق الماء ديالو كنبقى نحركوه مره نحركوه، داك الماء ديالو كنبقى كنحرك القرعه وكنحتفظوا به على جنب وكنخليوه. القرعه ديالنا هي كما كتشوفوا.
يعني كاين الحامض في الدار، وحنا المغاربه كنستعملو بزاف الحامض في تقريبا في الوصفات ديالنا كاملين كنستعملو الحامض. هذا بلدي كيكون زوين، كيكون صحي، كيكون على يدك في اي وقت بغيتي، حتى لا تبقى داك الحامض كيبقى داك داك العصير ديالو، داك اللي الماء اللي كيطلق فيه نكهه الحامض كيجي زوين. في جميع الوصفات ديرهم فيهم اللي فيهم النكهه ديال الحامض. هانتوما كتشوفوا، انا غادي نوريكم القرعه راه تحليتهم باش تشوفوا. نسيت ما وريتكمش هاد القرعه الحامضه، حليتها باش تشوفوا الحامضه وتشوفوا الماء ديالها. شوف العظم ديالو حمار، هانتوما كتشوفوا الماء ديالو بقى معسل. هانتوما كتشوفوا حتى من الداخل باقي مزيان بحال عضله مصوبه. هذا عام عنده، كيجي هائل، كيجي هائل. كنتمنى تجربوه، ما غتندموش عليه. وخاص بالاخص تكون عندكم القرعه، تجربوا تكون عندكم القراعي ما كتدخلوش الهواء. هذه النصيحه كنقول لها سميت الا درتوه في قرعه ما تكونش كتدخل الهواء. شي راه سميتو داك الماء اللي كيطلق ديالو، العصير ديال داك الحامض وداك المليحه كيجي زوين. غير هذاك تنسمي به المريقه ديالك كيجي زوين، دير الطواجين تكبي داك المعلقه من فوق منه كيجي زوين، كيجي رائع. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو وتجربوه. كيجي زوين، كيجي زوين احسن. حنايا كنستهلكو كما قلت لكم كنستهلكو الحامض بزاف، وهذا وقته رخيص ما غاليش وموجود الحمد لله موجود. غير النكهه ديال الحامض البلدي غير انت كتشميه هو خضر عنده النكهه، عنده الريحه زوينه. عاد ملي عندك يكون مرقد يكون مصير كيجي زوين. كتجد في جميع الاطباق ديالنا كلشي الحمد لله كنستعملوا فيه الحامض. كنتمنى الاعجاب ديالكم. السلام عليكم.